Y'all, nail check. حلوين؟ رايحين هلا انا وسارة نتبرع دم للفلسطينيين اللي بغزة. اول مرة حتبرع دم صراحة، ف exciting. سارة نسيت هويتها بالسيارة فراح تجيبها. Hey yo! Say hi to the vlog. Hey vloggers. 2 hours later. هنا تبرعنا، فرجيهم ايدك. اي انا كمان بفرجيكم ايدي. ايوه. How are you feeling? I'm feeling okay صراحة. I thought I'd feel more تعبانة؟ صراحة أنا هلا ما اتغديت بس I'm feeling okay. Yes. I'm feeling okay. بس حاسة بتقل بإيدي زي كأنه منملة يعني. So other than that قد ايه لازم نخلي البامبي؟ سمعته حكى لآية 10 دقايق. 10 دقايق؟ 10 دقايق نخلي هاي الاشي. بعدين نقدر نمسكها. Online I saw 5 hours. لا مش هالدرجة. مش عارفة دول الأجانب بتخنوا بكل اشي. I think so yeah. Anyway, bye bye. بس هلا قصيت شعري هيك، تغيير كتير أقصر مبين. Loving it. طبعا الأزمة شي خيال. What up vlog، اليوم عيد مايا فرح نروح نحتفل فيها. و these are the new nails. هيك زي حمار ضارب على orange مبين. كن بالنص. Oh my god. Why? That's not guys, guys, I لازم اكون بالنص ايدي. She's drunk and excited. مايا مايا she's mad. Hi! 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 Hi guys، اليوم رح اطلع brunch مع صحباتي. صراحة المفروض brunch بس صارت تأخرت. It's currently الساعة 1، كان المفروض نطلع على 12. توقيت بنات يعني شو بدنا نسوي؟ ف Maybe quesadillas أنا كمان. صح؟ لازم نشوف على chicken. ايش رح تطلبي؟ ما بعرف لسه. I wanna be healthy and like order a salad, but I also don't. Damn. بس يعني Deep talks. I understand why you guys are saying this stuff. I'd say the Question of the day، لو حدا ببعث لكم yo yo بتجاوبوا؟ لا لا مش على الآخر على فكرة. لا جد ما حد يبعث لبنت yo yo ويتوقع جواب. ما تتوقع بالمرة. You will go on the acquaintance. Don't جد yo yo don't do it. بس لا غير عن هيك شوفوا قد cute هذا المحل، قلبوه زي هيك قعدة، قعدة ايش مش عارفة، زي هيك جنينة بيت هيك vibes. صح؟ صح. قاعدة is most likely to have a secret relationship. لا سارة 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 ما رح تحكي ولا حدا. جد You know me too well. سارة سارة ولا حدا، وممكن تقول لها انا خطبت. Okay، مين بالقعدة has the worst ex؟ Worst taste? Ex ex انا ex زي ex in a guy مثلا، اذا اجريه بشين ick، ريحة تمه طالعة ick. لا هاي مو ick، ريحته طالعة على كل حدا. Ick as in انه حدا اسمعي اسمعي، one of my icks زينة، one of my icks is اذا ولد باخذ selfies ick، يعني ولد مش المفروض يا ولد اذا بيلبس Abercrombie او Hollister ick. Yeah. If we could kiss and just cut the